بسم الله. ربنا اجعلنا مكرمين بحمد أن تحمل على شخصياتنا واجب التسبيح والتقدير لك يا قدير يا عظيم، قدير على كل خلقك وعظم من كل خلقك. له مش ليك ولا ليا، له ملكه أي الرويوم، عنده تو الله بلانس دي اول يونيفرس هيفنز اند ايرث، له ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو حي لا يموت، ولهذا لا تصدر الحياة إلا بإذنه ومن لدنه، يحيي ويميت وهو على كل التدون لبيكم التدون الأمور، وهو على كل شيء قدير، يعني هو يقدر كل شيء، أنت ما تقدر على شيء إلا يكون ربي كاتب أن تقدر على التوحيد ولا لا تقدر عليه، وهو على كل شيء قدير. وهذا معناه خطوة أخرى في التعريف بأسماء الله الحسنى. نعود إن شاء الله.